صحينا النهارده لقينا اللاعب الخاين مقدم محضر حمايته من مجلس إدارة نادي الزمالك والعاملين بنادي الزمالك وجماهير نادي الزمالك، بيطالب بتطبيق ومراعاة حقوق الإنسان نظرا لخوفه يعني وقلقه إن هو يتدرب في نادي الزمالك لغاية آخر عقده يعني. فالنادي الخاين مصمم إن هو يخرج من أصغر باب ممكن في النادي. ما كفهوش ان هو كان بيحاول يقرطصنا كلنا لغايه اخر يوم في عقده ويقعد يماطل، وانا ما مضيتش انا ما مضيتش لغايه اخر لحظه، لغايه اخر لحظه من وصوله نادي الزمالك في اخر تمرين ليه راح منزل بوست قد كده بيقول فيه ان انا ما مضيتش في حته وان انا مش عارف ايه وان انا باقي على النادي وان انا لغايه اخر ثانيه. ولما اتزنق ولولا ان ميدو زنقه في النادي يوميها وقال له ان العقود جاهزه والبتاع يلا نمضي، كان ممكن يقعد مقرطصنا لغايه اخر يوم في عقده. فالخاين اللي ملوش عهد الندل ما كفهوش كل دوت وداخل فاهم في قصه جديده، وكانوا بيطفوا السجاير تحت باطي ومش عارف كانوا بيعملوا لي ايه وشغل تعبان وشغل صغير ومعرفش هل دوت طالع من دماغه ودماغ ابوه ولا طالع من الناحيه التانيه من الناس اللي هو راح مضى عندهم. فيعني احترم نفسك وما تكبرهاش اكتر من كده وما تزودهاش اكتر من كده. ويحضرني يعني دلوقتي مكالمه عم سعيد مع وائل الابراشي وهو بيقول له شغله يدفعوا الانسان ينعل الانسان. لا يا عم